أمانة بين إيديك ولا رقبتي سدادة. رفض، خلي بالك من نفسك. ابنك بقى عضو مجلس إدارة قد الدنيا ياما، ولازم أن يكون عنده ربستيش. ما تسيبنيش يا ماما. ما تخش يا دمار. هي الدبلة. وبإذنك يا رب، شوف بإذنك يا رب على دخلة العيد الكبير مش الصغير، هجيب لك فسوخة بدل يا عير، هعملها لك مفاجأة. زغرات يا ماما. تعول ماما. لا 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 يا ماما. عشان نتأكد من كذب إشاعتكم، المعلومة راحت مصر بعد دقايق بالخروج من المفاعل بتاعكم. احنا يوم الثلاثاء 7/6/72 لتنفيذ حكم الإعدام شرطا للمسجون منصور مساعد الطوبي، تهمة التخابر مع دولة أجنبية. أبوي وحشني يا أبوي. ليه كده يا أبوي؟ سيدي أطهرك من الخيانة يا ولدي. اشوف احسن منك في النور وفي الضلمه كمان. ولا ياخد باله، مش كفايه عليا انا اسوق يا يوسف ولا ايه؟ حبيبي يا يوسف يا بابا. عندك الله يرحمه، ما حكلكش عني ولا ايه؟ يا راجل عيب يا راجل، يا راجل يا راجل عيب، قلت عيب يا راجل، ارجع تقصدي عبيد. كانش سليم النظر اللي زي حالاتك يساعد عاكس النظر اللي زي ده، مؤاخذة يعني، يبقول على الدنيا سلام. فرق حسن قدامك عم الطول. طابينا تعالوا نسيب اليوم في حاله، وكل واحد مننا يركب حصان خياله. ديرجن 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 عاشق حسن أجل. بقى تبقى أكبر خلطة خلطها في حياتك. طب طول بالك لما نشرطن لنا شرطين تلاتة عشان نشرشر بيهم شراشير الشهرة. ربنا بعت لنا حنفية ذهب، عايز تقفلها ليه؟ يا بتاع الكيمياء يا ناس. يا حلو بانت لبتك اول ما دابت قشرتك، تحرم عليا محبتك وراح اتوب عن سكتك. اعشق قفا وتسيب قلوب فيها الدفا. اه يا قفا اه يا قفا اه يا قفا. طب هي قفا طب هي. لا خلاص بقى ليه دوشه وخناق ونقرت النهار. اكيد اكيد حماتي كتيره النهارده، او انت اللي رحت لها. يا كريمة انا مش في وعي دلوقتي، سيبيني انا. حاضر، اول ما اقوم من النوم هبقى طالع. ايه دلوقتي؟ تطلعني وتسيبيني يا نام؟ ايوه كده. ايوه انت طالع يا كريمة. ايه اللي بتعملي ده يا ماما؟ ايه الحق علي اللي بعمل لك كفتة؟ رحمة ولا عبد رحمة قولت ويتصحبوا جاي اجي من هنا. الاسئلة دي يا ابو سينا ايه حكايتك؟ بنات في السن ده ممكن انهم يحبوا فجأة ويكرهوا فجأة، بالذات بوسينا اليومين دول بتتخبط في تصرفاتها، هربت لما حست بغلطتها. يا حبيبتي يا توشي، عارفه ان الاب بيحس فعلا ان اب انت ما يجي عريس ويطلب منه ايد بنته. انت ذكر صحيح، قلب ميت لكن اخضر، برقه حلوه مفيش كلام. انت هتشتغل معايا لو في نخله فرعه في حوش بيتك جذورها مدت وهيجي لها يوم تضايق، تقطعها على طول ولا تستنى بلاحها الاول وبعدين تقطعها؟ لما تشوف نياب الديب اوعى تفتكر انه بيبتسم، عاوزك تقعد كده وتفكر في الكلمتين دول بينك وبين نفسك، لان دول فيهم حياتك وفيهم مماتك. لسه الكازيون اهو، هون عليك تهون عليا. اللي شاف الموت ما يخافش منه، اللي يحس الموت ويصاحبه بتتغير حياته. بعدين احنا بنخاف من الموت ليه؟ او كلنا متنا كذا مرة، وانت شاب بيموت الطفل، وانت شايب وعجوز بيموت الشاب، كلنا متنا كذا مرة. فيش اغلى من الحياة، اول ما تفتح عينك الصبح
لازم تشكر ربنا وتسلم على الشمس وتسلم على الوكل وتسلم على الشجر. عرفتش اقتل الانسان اللي جواي، ما عرفتش ابقى حجر، ما عرفتش ابقى فرعون، بقيت زي القطر ماشي من غير محطات، ملهوش معارض ولا كبير، بقيت كلمتي جنون وبقيت بصتي جنون، ما قدرتش رغم اني اقدر. اوعاك تضحك عليك نفسك. الشمال شمال يا ولدي. دلوك الشمال شمال؟ امال اللي فات كان ايه؟ كنت مغصوب. وايه اللي جرى؟ ضحكت عليا نفسي. كنت فاكر اني عملت جبل حلال، اتاري الجبل كله حرام. زكش ترمح في ارض بور، عاوزك ترمح في النور. مخافش ولدك متسلح، اللي عملته كتاب تجراه الناس وتتعلم مني. لولا جنونك كنا ولعنا في بعض يا هيبه. ولدي ولد بلاش، خايف عليك، خايف عليك تشيل الهم وتتعذب. بالعكس، ده انت اللي علمتني الرجوله، علمتني الجدعنه. بلاش تفتح صدرك، بلاش، دي دنيا غروره. الدنيا دي احنا اللي بنرسموها. كدابه وبتضحك عليه. لما رضاني تاني وعرفت حجم كديه وان هو الوهاب، حسيت ان الجبل اللي عملته لازم اهده، لانه جبل كله كذب.